السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، آمين يا رب العالمين. ازيكم حبايبي واخواتي في الله، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، كل سنة وانتم طيبين يا رب وفي أحسن صحة وسعادة يا رب. النهاردة ان شاء الله هنعمل تالت حاجة في سلسلة أعمال رمضان. هنعمل ستارة رمضانية ان شاء الله، بسيطة بسيطة جدا يعني، ورخيصة ومش هتكلفك حاجة. انا جبت القماشة اللي قدامكم دي، جبت منها مترين. وطبعا انا جايبة توب الفرنشة الصفرا دي عشان يوفر عليها، عشان الحاجات اللي هنعملها بيها. القماشة دي كانت ارخص نوع موجود في السوق، كان ب10 جنيه، اللي هو البوليستر، مش مخلوط ولا في اي حاجة، تحسيه ان هو زي الشاش كده. بس انا مش محتاجة منها حاجة غير انها تتعلق اصلا، فانا مش محتاجة اجيب قماش غالي ولا اي حاجة. القماشة دي ليها، بيبقى ليها طرف بورسل اللي هو الابيض ده، وطرف تاني من الناحية دي. انا تنيتها نصين بالظبط عشان اقصها بالظبط، يعني حطيت طرف على الطرف عشان اقصها عشان تطلع مظبوطة. ده البورسل ده مش عملت فيه حاجة. الطرف اللي مقصوص منه انا ده اللي هو ده، انا لسوعته بالكاوية. انتي ممكن تعمليه بالشمعة عادي معاكي، انما انا مبعرفش اعمل بالشمعة، الكاوية بتحدد معايا احسن. المهم اي قماشة بجيبها بعملها كده عشان مش تبوظ مني. والبورسل ده كده كده مش محتاج اي حاجة، وده اصلا اللي هخيطه عشان اركبه في الماسورة. هبدأ كده بقى اقص القماشة. انا زي ما قلت لكم تنيتها نصين بالظبط عشان الحتتين يطلعوا قصاد بعض متساويين. هقصها بالتساوي وهرجع لكم تاني. كده انا قصيتها اهي، دول بقوا قطعتين الاتنين قد بعض والرسمتين قصاد بعض. الحتة اللي انا ملسواها بالكاوية دي انا سبتها، مش هعمل فيها فرنش، والتانية اللي مش لسه اللي لسه قصاها مش هلسعها لان انا هخيطها كده كده، فمش مستاهله ان انا ايه ألسع الحرف عشان مش يسف. هروح اخيطها دلوقتي اهي. عملت بقى، انا ما قطعت حته الخياطه، عملتها سرفله. انا عندي المكنه بتاعتي سينجر فيها الزجزاج ده، هو السرفله عندي عشان برضو ما تنسلش احتياطين، رغم ان هو ده البورصة مش هينسل. والناحيه دي برضو عملت خيطت فيها الفرنشه بالسرفله زي ما انتوا شايفين اهي. والناحيه التانية اللي هي اللي هتبقى في الجناب مش لها لازمه ان انا ممكن تركبي فيها فرنشه او كور البومبوم اللي انت عايزاه، بس انا يعني ده او ده، بس انا مرضتش اركب فيها، قلت ملهاش لازمه، احنا عايزين يعني تبقى التكلفه بسيطه. وهي فعلا بسيطه، ما كلفنيش حاجه. القماشه المتر ب10، يعني مترين ب20 جنيه، انت ممكن تعمليها على حسب، ممكن متر واحد. والفرنشه في التوب جايه تقريبا واقف المتر بنص جنيه، ب75، مش في حاجه. يعني متر ونص، متر ونص حوالي 3 جنيه. اللي بتاع كلها ما كلفنيش 25 جنيه. ده شكلها وهي متركبه اهي. معلش هي طلعت عامله طلعت يا محلى نورها، زي المسرحية كده. طلعت برمودا على الشباك. هو الشباك عندنا طويل شوية، انا عاملاه لشقتي انا كده في شقة بابا، فمش مظبوطة يعني. ففي شقتي الشباك صغير عن كده، والعصاية بتاعت الستارة قصيرة شوية. او هبركبها لكم على شباك تاني اقصر عشان تشوفوها اهي. ممكن تلميها تكشكشيها تعمليها رباط، او برضو حاجة بالفرنش او بواقي قماش عندك. انا ما قصيتش البورصل عشان يدي معايا شكل وطول في الاخر، والبورصل التاني قصيته من فوق يا دوب على قد الماسورة انها تتدكك. انتي ممكن تعمليها من غير ماسورة، لو عندك تحطي فيها حبل من جوه وتدقوا مسمار من هنا ومن هنا وتعلقيها فوق حاجة لو مش فيها ماسورة اهي. شكلها حلو، انا بحاول اجيبها لكم من كل الابعاد عشان تظهر. والله شكلها جميل قوي وتحفة تحفة يعني. وهي كمان منظرها انها تابلو، تحس انه فيها بلتكنة منها فيها، لا محتاجة بلتكنة فيها ولا اي حاجة. انتي ممكن بقى تكشكشيها تلميها يعني في جنب او تفرديها. ده شكلها والشباك مقفول الصبح، فبرضه مش باينه. هحاول افتح لكم الشباك واوريها لكم، هو الهوا كان عمال يطرد فيها. هنا بقى مداريه الشباك كله اهو، عشان ده الشباك كان الماسوره فوقيه تقريبا، وهو اقصر من الشباك التاني. الستاره دي مترين، انتي ممكن تعملي متر واحد او متر ونص على حسب المكان انتي عايزاه. شكلها والدنيا نور. خلي بالكم يا بنات، القماش اللي زي كده لما يجي يتغسل اغسليه بخل وملح عشان الالوان تثبت لنا. الالوان دي هو بوليستر اصلا، والالوان هتلاقيها مش قد كده. بصوا شكلها جميل اوي. معلش انا عماله احاول الف يمين وشمال
اجيب لكم الشكل بتاعها. بحاول اوريكم كل الابعاد والشكل على قد ما اقدر. آم، يعني بحاول يا رب يكون الشرح فاتكم. لو حد محتاج مني اي سؤال ممكن تسألوني تحت في الكومنتات، اللي عايز اي حاجة يسألني. ويا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. ولو عجبك مش تنسيني باللايك، ولو اول مرة تشوفي القناة اشتركي فيها، وفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد، او دوسي على السبسكرايب واعملي الكل على حسب اللغة عندك. آه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسيبكم بقى تتفرجوا عليها من غير ما ازعجكم من غير صوتي.